ايه ده؟ في ايه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ايه ده؟ ايه ده؟ وفي ايه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده الفرح اللي انت عامله ده؟ انت بتعمل ايه؟ ايه اللي انت بتعمله؟ انت بتعقب؟ انت بتعمل ايه؟ هو ده اللي عاقل؟ بسم الله. ايه ده؟ ايه اللي انت بتعمله ده؟ لا حول ولا قوة الا بالله. اطفي الاغاني اللي انت يا احمد. اقفل الاغاني دي بكلمك. يا احمد انت بتعمل ايه؟ بابا ايه ده؟ ده ما يبقاش بابا خالص. نعم. العيال هتتجنن، العيال اصلا مش فاهمه انت بتعمل ايه. عايزين مني ايه؟ هو ايه اللي انت بتعمله ده؟ برقص ايه بفرج. بتفرج ايه؟ بفرج الطاقة. ابنك بيديك محاضره، واخد بالك؟ اقلع بس، انا مش عارفه اكلمك. ايه المنظر اللي انا بكلمه ده؟ اقلع لي كده وريني. خد اتفضل. نعم. ازيك وانا انت بتعمل بحرام. ايه؟ خد التليفون. برقص بفرغ الطاقة. بتفرغ الطاقه ايه المشكلة؟ بالوش ده؟ ازاي كنت بتقول في اوروبا والدول المتقدمة بيلبسوا الحاجات دي يقعدوا يرقصوا بيها. اشمعنى احنا انت هنا عندنا عقدة ثانيه واحده، الخواجة؟ ثانيه واحده، ثانيه عندنا واحده، عقدة خواجة. ثانيه واحده، بره يبقى حلو وانا مش حلو. ثانيه واحده. هو انت سافرت اوروبا قبل كده شفتهم بيرقصوا؟ لا شفته في التلفزيون. التلفزيون. اه. عاجبك اللي انت عملت؟ انت نشرت المرض. عادي ايه عاجبك؟ بيلعب الاطفال في اوروبا بيعملوا كده. انت سافرت اوروبا قبل كده؟ شفناهم في التلفزيون. مش عارفه اقول ايه. مش نعم. عارفه. طب انت ليه بتعمل كده؟ انت بتعمل كده ليه؟ بكلمك انا، بس بكلمك. عايز اكمل. احنا قلنا احنا خلاص بقى دلوقتي، يعني كبرت وعقلت، بسم الله ما شاء الله عليك، بقيت قدوة، ومش هتعمل بقى الحركات دي تاني، صح؟ ماشي ان هي وانا الحركات دي بعمل ايه بقى يعني يعني، وانا. يعني فاهم اهو، بيقلدك. اول حاجة البسها وبيقول لي عو. ماشي وانا برقص بإزازتين. يعني انت شفت ازازتين ايه؟ ماسك المطوه. مش عارفه، ما هو ده اللي ناقص. وبرقص انا بمطوه وفاتح سلاح وماسك ازازتين في ايه ما لبست وش وبرقص بيه. ايه المشكله؟ فين القدوه؟ الولاد جوه هتموت بعض على الوش اللي انت ايه اديته لهم. المشكله؟ طيب ما انا جايب لهم اتنين. هو انت جايب اتنين؟ واحد ليه وواحد لاخوه. واحد ليك بقى. ماشي. اه. طيب عايزه ايه؟ انا مش عايزه حاجه. ممكن اكمل تكمل ايه؟ اللي انا كنت بعمله. هو انت كنت بتعمل دراسات عليا وانا عطلتك مثلا افرغ يعني؟ الطاقه. انا عايز افرغ طب ما تفرغ الطاقه انا. باي حاجه، ما تلعب رياضه، افرغ ما تعمل بايه؟ حاجه. اعمل ايه؟ يعني ما هو لسه منظرك لاعب ايه؟ رياضه. منظرك ايه واحنا بندور عليك في الشقه كلنا، وخرجنا لقيناك بالمنظر ده، لسه واقف عمال لاعب رياضه. تعقب اعمل ايه لي تاني؟ ومديني ظهرك وعمال تعمل ايه اللي انت كنت بتعمله ده؟ ايه وانا بعمل حاجه واحد واقف في الشقه بتاعته عمال يرقص؟ ايه اللي انا عملته غلط؟ ايه اللي انا انت عملته كان غلط؟ منظرك ايه قدام ولادك؟ انت ما كنتش حاسس ان بييجوا يرقصوا معايا. يعني مالهم؟ ايه بيرقصوا معايا؟ ايه المشكله؟ انا بربي؟ ماشي وانا برقص بربي. انت ممكن يلا. انت المفروض قدوه. طب انا هفضل في المحاضره دي كتير يعني؟ خلاص انا قدوه وانا اب وبنرقص المفروض وبنعمل ان تخلي خلاص بالك من تمام. تصرفاتك. بس انا ده مش منظر اشوفه انا. ليه مش لابس لي وش لا. اسد بصي طب ما ترقص عادي، ليه لازم تلبس وش؟ اعتبري نفسك قاعده في فرح. هتعملي ايه؟ بيلبسوا وشوش في الفرح؟ هي افراح عادي. ممكن تنكريه؟ ممكن اللي عايز يرقص يرقص باي طريقه. يلبس ده فرح فرح مين؟ يلبس وش. يلبس طاقيه. يلبس ايه يعني؟ انا كنت لابس طاقيه كان عادي. لا مش عادي. ليه؟ ما تلبس طاقيه ليه؟ ما ترقص عادي زي الناس العاديه اللي انا بترقص. حابب اعمل كده. انا اسفه اني خرجت من الاوضه. مش فاهم. يلا خش بقى جوه. انا اسفه. يلا.